استمتعي باللحظة اللي في يدك. هرسي بسنانك الكركاع ما حدهم باقيين ديالك، راه غيجي واحد الوقت وديري ديال البلاستيك وتحلي التفاحة تقطعيها بالموس عاد تاكليها. هيا لا لبسي ذهبك ما تخليش لابسه الصنيديقه، لبسي قفاطنك ولبسي قمايصك ما تخليهمش لابسهم الماريو، علاه الماريو خير منك. لبسي وتهلاي في راسك وعيشي حياتك وعيشي اللحظة بالحطه، وداك الشيء اللي كتملكي راه هو اللي داكشي ديال ديك اللحظة هو ديالك، راه حتى حاجة ما ديالنا، والدايم الله سبحانه وتعالى. حتى حاجة ما كدوم، ما كيدوموا فلوس، ما كيدوموا عمارات، ما كيدوموا ديور، الدايم الله. وحتى ملي غادي نمشيو غادي ما غنديوش معنا حتى درهم ما غنديوش معنا، غنخليو كلشي يدبزو عليه الورثة. هذاك الذهب يفرقوه دبليج دبليج فوق من راسك. سمعيني نقول لك، تهلاي في صحيحتك دابا وعيشي وكولي وضحكي ونشطي وسافري وتهلاي في راسك وعيشي اللحظة بالحظه، راه حتى حاجة ما ديالك. شي تا ولادك راه ماشي ديالك، راه ماشي ديالك. وسمعيني نقول لك، راه دايم الله.